مرحبا بكم في العمود الفقري، اساس الدعم والقوه ديال الجسم ديالك كامل. هذا ماشي مجرد عظم، بل هو طريق سريع للاعصاب اللي كضرب الدماغ كلشي من تحت. اجي نكتشفوا اسرار هذا الهيكل المعقد ونشوفوا كيفاش كيحافظ على حياتك وكيخليك واقف. هذه هي الفقرة، الحجر الاساس ديال العمود الفقري. كل وحده مصممه باش تحمل الوزن وفي نفس الوقت تحمي الحبل الشوكي اللي كيدوز من الوسط. شوف القوة والتعقيد ديال هذا النسيج العظمي المذهل اللي كيشكل الدعامة اللي كتحتاجها يوميا. المخدة اللي بين الفقرات كتسمى القرص الغضروفي، هي نظام تعليق طبيعي للجسم، كتمتص الصدمات ديال الحركة والجري بشكل فعال، وهي اللي كتعطي العمود الفقري المرونة باش يميل ويتلوى بسهولة كبيرة بلا أي ضرر. هذا هو الحبل الشوكي، الطريق السيار ديال المعلومات المهمة، كيدوز محمل الفقرات وكيحمل الرسائل العصبية من الدماغ للجسم وبالعكس بسرعة. أي خلل هنا يقدر يوقف حركة الجسم بالكامل، ولهذا الحماية ديالو مهمة بزاف. شوف كيفاش الأعصاب كتخرج بحال شي جذور من بين كل فقرة. هذه هي محطات التوزيع اللي كتوصل الإشارات العصبية للأيدي والأرجل والأعضاء الداخلية الأساسية. هاد الشبكة هي اللي كتخلينا نحسو ونتحركو ونعيشو بكل راحة. هذه هي فقرات العنق الأكثر مرونة وحساسية، كتحمل وزن الرأس كامل وكتسمح ليه يتحرك في جميع الاتجاهات بسهولة، لكن هذه المرونة كتعني أنها معرضة للإجهاد أكثر. خاصنا نحافظوا على الاستقامة ديالها دائما بلا ميلان. وصلنا لفقرات الصدر. هاد الفقرات مرتبطة بالأضلاع باش تكون القفص الصدري القوي. هاد القفص كيحمي الرئة والقلب، وفي نفس الوقت كيعطينا استقرار وقوة كبيرة في الجزء العلوي من الظهر ديالنا وقت الحركة أو الوقوف. وهادو هما فقرات أسفل الظهر الأكبر والأقوى على الإطلاق، ومن المسؤولين على حمل الوزن ديال الجسم كامل تقريبا فاش كنوقفو أو كنهزو شي حاجة ثقيلة. هاد المنطقة كتحتاج تقوية واهتمام كبير باش نتجنبوا المشاكل والألم. في أسفل العمود الفقري كاين العجز والعصاص. هادو فقرات متلاحمة وكيشكلوا القاعدة الصلبة اللي كتربط العمود الفقري بالحوض ديالنا، الجزء الأساسي تحقيق الاستقرار والثبات ديال الجسم ديالنا في الوقوف والجلوس المستمر. هاد المادة الصفراء اللي كتشوف هي الأربطة والعضلات المحيطة اللي كتشد الفقرات كاملة متماسكة وكتخليها ما تخرجش من بلاصتها. الأربطة كتوفر الدعم السلبي باش العمود الفقري ديالنا يبقى في وضع صحيح ومستقيم دائما. العمود الفقري ماشي عارضة خشبية صلبة، بل هو نظام مرن بشكل لا يصدق. المرونة هي اللي كتسمح لنا نتحركوا بجميع الأبعاد ونقوموا بجميع الأنشطة اليومية بلا ما نحسوا بأي حاجة، وهذا هو السر ديال الحركات الرياضية اللي كتعجبنا. العمود الفقري هو عمود الحياة ديالك. الهيكل العظيم كيحتاج العناية والوضعية الصحيحة والسليمة باش يخدم الأمور كله بلا مشاكل. تهلا فيه باش يبقى واقف معاك، حيت هادشي هو سر الحركة الصحيحة ديال الجسم ديالك طوال حياتك.